اسرع طريقة تخليك تاخد شغل على موقع ابورك هقولهم في 6 نقط، لو نفذتهم ان شاء الله بنسبة كبيرة هيجيلك شغل في اقرب وقت. ال6 نقط دول لو في نقطة من النقط وقعت ممكن توقع ال6 نقط كلهم. في ال6 نقط دول مهمين جدا جدا جدا. تعالوا نتكلم عليهم بالتفصيل. اول حاجة، دي شغلانة انا هبدأ ادخل عليها. اول ما تخش عليها هتلاقي على ايدك اليمين حاجة اسمها كونكت. الكونكت دي هي ايه؟ الوحدة اللي انت بتستخدمها علشان تقدم بيها على الشغل على موقع ابورك. الكونكت انت محتاج تستخدمها بحرص شديد جدا. بمعنى ايه؟ اول ما بتعمل اكونت على الموقع انت بيكون معاك عدد معين، العدد ده بيفضل معاك طول الشهر، ولما الشهر بيخلص بيتجدد عليه تقريبا عدد محدود او عدد قليل. في باختصار العدد ده لو خلص منك خلال الشهر الاول انت مش هتعرف تقدم على شغل، وبالتالي انت اول حاجة محتاج تعملها انك انت تقدم على الشغلانات اللي هتاخد منك كونكتس قليلة مش كتيرة. يعني تعال نشوف مثال. وانا بدور على شغل دلوقتي لقيت شغلانة زي دي كده، المطلوب علشان تقدم عليها 12 كونكتس، 12 واحدة. ده عدد كبير جدا هيخليك تقدم على 4 شغلانات بس بال50 كونكتس اللي بيجولك في أول ما تفتح الأكاونت. فما تعملش كده، ما تقدمش عليها. حاول تستهدف الشغلانات اللي فيها عدد كونكتس قليلة. مثال ده مثلا قلنا 12، لو دخلت هنا هتلاقي 16 برضه ما تقدمش عليها. لو جيت هنا هتلاقي 4، عدد معقول هيخليك بدل ما تقدم على في الأول احنا كنا بنتكلم في 4 شغلانات، لكن لو معاك 50 كونكتس انت ممكن تقدم على أكتر من 10 شغلانات، ممكن تقدم على 12 شغلانة. في ده أول حاجة بتزود فرصة حصولك على شغل. تاني حاجة، قدم على الشغل اللي لسه نازل على الموقع، ده بيزود من نسبة حصولك على شغل. لو انت قدمت على شغلانة بقالها فترة طويلة موجودة، في معنى كده ان في ناس قدمت قبل منك على الشغلانة دي، ده بيقلل من فرصة حصولك على شغل. عكس لو في شغلانة لسه نازلة، في العميل ممكن يكون لسه متابعها، واول ما تقدم عليها العميل ممكن يتواصل معاك وتاخد الشغلانة من غير ما تدخل في سكة ان يبقى في منافسين كتير ليك. في دي نقطة مهمة جدا. مثال ليها، لو انا جيت هنا هتلاقي في شغلانه نازله بقالها دقيقتين، حلوه جدا. ليه؟ علشان لو جيت هنا هتلاقي ان في اقل من 5 اشخاص هما اللي مقدمين عليها، وهنا كمان هو محتاج 2 علشان يشتغلوا مش شخص واحد بس. لو جيت هنا هتلاقي برضو شغلانه بقالها 5 دقايق، ممتازه، اقل من 5. 4 دقايق، اقل من 5. هنا او الشغل ده هتلاقيه في الموست ريسنت، مش هتلاقيه في البيست ماتش. لكن لو انت لسه فاتح ابورك من هنا كده فهو هيدخلك في الجزء ده. دي اكتر شغلانات قريبة ليك، ولكن مشكلتها دايما ان هي بتكون نازلة بقالها فترة طويلة. ده مثال الشغلانة بقالها ساعتين، دي شغلانة بقالها 16 ساعة. هتلاقي الناس اللي مقدمين عليها من 20 واحد ل50 واحد. انت هيبقى ليك منافسين اكتر من 20 شخص. في المقابل الشغلانات اللي بتكون لسه نازلة، المنافسين بتوعك ممكن يكونوا اقل من 5، ممكن يكون 1، ممكن يكونوا 2، ممكن يكونوا 0، اقل من 5. في طبعا مفيش مقارنة. دي حاجة نقطة مهمة جدا لازم تعملها. تالت نقطة، قدم على شغل بسعر قليل. ليه اقدم على شغل بسعر قليل؟ معظم العملاء علشان يثق فيك لازم تكون اشتغلت قبل كده. بما انك ما اشتغلتش قبل كده هو مش هيقدر يديك مشروع مثلا $500 او $1000. ده بالنسبة له هيبقى ريسك، ومعظم العملاء ما بيعملوش كده. في الافضل انك انت تركز في الشغلانات الصغيرة اللي العميل ما عندوش مشكلة ان هو يخاطر مثلا $20 او $50 في المقابل انك انت مثلا تعمل له الشغل. تاني نقطة، لو العميل اصلا حاطط سعر قليل للشغلانة فهو مش هتفرق كده كده معاك سعر الشغلانة على قد ما هيفرق التقييم الأول. فبالتالي لو انت قللت كمان من سعر الشغلانة اللي هو أصلا قليل، ده بيزود من فرصة حصولك على شغل أسرع. وزي ما قلنا الهدف الأولاني والأهم للشغلانة الأولى مش الفلوس، لا هو التقييم، بحيث انك انت لو أخدت التقييم الأولاني تقدر تاخد مشروع أكبر بعد كده، والعملاء هتقدر تثق فيك بشكل اكبر. زي ما قلنا في النقطة التانية انك انت بتحاول تاخد الشغلانة الاولى علشان التقييم. بما انك عايز تاخد الشغلانة الاولى عشان التقييم، فانت مش هيهمك السعر على قد ما هيهمك على قد ما يهمك التقييم. بما انك انت يهمك التقييم مش مهم السعر. لو في عندك 5 منافسين
والشغلانة ب$50 وكل واحد قدم ب50. قدم ب50 ليه؟ علشان العميل اصلا هو بيقترح ان سعر الشغلانة ب50. لو انت قدمت ب40 معنى كده انك انت عندك ميزة تنافسية عن بقية المنافسين، وهي السعر. الشغلانة دي ممكن تكون بسيطة وما فيهاش شغل كتير ومش محتاجة جودة عالية، علشان زي ما قلنا انت بتستهدف الشغلانات اللي سعرها قليل. وبما ان الشغلانة سعرها قليل، في العميل ده ممكن يكون من نوعية الاشخاص اللي بتهتم بالسعر، ما بتهتمش بجودة الشغل، ما يهمهاش ان الشغلانة تخلص بشكل مختلف او بشكل ابداعي. لو الموضوع كله ان هو عايز خدمة معينة بسعر قليل. فانت لو نزلت السعر بتاعك علشان تاخد اول تقييم، فده بيزود من فرصة حصولك على شغل. رابع نقطة، قدم على شغلانات فيها منافسين قليلين ليك، ما تقدمش على شغلانات عدد المنافسين كتير، ده بيزود جدا من فرصة حصولك على شغل. وتعالوا برضو ندي مثال هنا. لو جيت بصيت هنا اقل من 5 طبعا ممتاز، هنا من 20 ل50 زي ما قلنا قبل كده كتير، من 15 ل20 كتير، من 5 ل10 يعني مش أفضل حاجة طبعا. أفضل حاجة أقل من 5، أقل من 5، لكن من 5 ل10 برضو كويس. أكتر من 50 ما تقدمش. لو انت لسه جديد على الموقع ما تقدمش، نسبة انك انت تاخد الشغلانة دي قليل جدا جدا. خامس حاجة، قدم على شغل العملاء مفعلين وسيلة الدفع واشتغلوا قبل كده أكتر من مرة. الكلام ده ليه؟ علشان في الحالة دي انت بتتعامل مع شخص موثوق منه، عكس لو انت اشتغلت مع ناس على ابورك ما عندهمش تقييمات او مش مفعلين وسيلة الدفع. فانت في الحالة دي بتعرض نفسك ان الشغلانة ممكن تكون نصباية، وده في منه كتير جدا على ابورك. علشان تتجنب الموضوع ده، شوف شخص اشتغل قبل كده او موثق وسيلة الدفع واشتغل قبل كده، الاتنين مع بعض، ده افضل حاجة. والأمثلة هنا زي ده كده، زي ده، زي ده، كل الناس دي مفعلين وسيلة الدفع وعندهم تقييمات من عملاء من 29 تقييم، ده تمام. هنا 45 تقييم، تمام جدا. لو جيت هنا ودوست على الموست ريسنت هتلاقي في ناس موثقين او مفعلين وسيلة الدفع ولكن ما حدش اشتغل معاهم قبل كده، يعني تبقى فيها مخاطرة. يعني لا يفضل انك انت تشتغل معاهم في الاول. مش عاملين وسيلة الدفع او مش موثقين وسيلة الدفع، ما تشتغلش معاهم، يعني هتخش في مخاطرة. ليه؟ يعني الشغل كتير ما شاء الله على موقع ابورك، في اختار حد موثوق منه تشتغل معاه. كده احنا قلنا ال6 حاجات اللي انت لو نفذتهم ان شاء الله فرصة حصولك على شغل هتزيد جدا. لو حد عنده أسئلة يسيبها لي وقولوا لي رأيكم في التعليقات تحت. يلا سلام.